Kain po tayo ng pipino. Kain po tayo ng pipino. Ayan po. وين؟ يا نسيم، يلا ما طلعت قدامي. ايوه نسيم. يا عوض. لا لا نازل نازل. يا مالك يا عيد. هاجي من عند بابا وماما. مبسوطة المرة بجيبوهم. نعم. خميس. ايه. الخميس. شيماء. ميرسي. شيماء. والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم، والله يعني حرام. وين فلا وين فلا لها شيء، فلا لها شيء. الحمد لله. تعال تعال تعال، وين رايحة بيه؟ تعال هون. ويني؟ تعال. عم اقول لك عائلتي انا ما عمري انا رحت على المدرسة الا ورجعت بالليل، مشوار الليل ولا الساعة 1 بالليل ما بدي مشوار النهار. رجعت وديت رجعت كل نهار رحت توجيه. كل هذا يعني عبيت. صارت. لي بس صوت باسمه مشان ما انسى. ايه ايه ماشي. نعم. ميرسي. نعم. هلا أنا جاي شيماء. ها؟ آه. لا أنا أعطيته الغدا. في شيماء هلا أنا جاي شيماء. مشان اخلص من همه. يلا. Thank you. بقوسي؟ بقوسي؟ يا الغنميج انا، يا الغنميج، يلا يعني ما فيني. انا بروح كل شيء هو في سيارة. هذا بيت، ما حدا بيت. انت تهدي لي؟ ماشي. بدي هذا بدي ياخذ شو اسمه؟ اشو؟ البرميل بدك هذا بصوان. ايه كلهم عربية. اللي ما معي. ايه بس هلا هلا بس مشان قدام، ما مشان، بس مشان قدام. واقف انا اخذت السيارة، واقف انا اخذت السيارة. تعال شايفوا يا للو؟ طلع طلع. بس انتبهوا لها بشرفك على ما هلا أداة الجرمة؟ أداة سيدنا؟ المسطرة. 16 16. بدك شيء؟ خلاص انسى. سلام. كوكا، شفت اوراقها نفس اوراق هاي. ما لقيتها يا بيي. شلون بياكلوا شاهين؟ وردية، وردية. انا صار لي 14 في 4 في بيع وشراء 10 حصص، حصة الرحمن، حصة 10، حصة 4، انا حصة 3، كنا باكل اشتغل. الله يسامحها ويسامحها. اليوم هلا سيارتك. للوز إذا انت فوتيها هيدا مروحة تبعيتها، مروحة إذا انت فوتيها. ايه لحظة please. حطي جوا هيدا مشان سولار. أنا بدي كب مي كمان أنا بالبلكون. بتجيب المي بكره؟ لا اليوم أكيد. اليوم إيه، هلا هلا فوت إيه خليكي خليكي. وبكره بزعل. شوفي هلا. ها؟ خالد مين؟ بيروت؟ no، هيدا بس جاب وهيدا. انا عندي نص برميل هون الها لمرتي عليه، قل له لغزوان بيقول لك ابو محمد بس تعدي تعال محتوى ناكل هون، انا ما اشوفه. وين؟ انت هون بدك تشرب بالبلكونه. ليك بس جيبوا شيء غطوا. شو؟ غطيها. انا غطيها. شوفي من فوق. انا انت مايلين، انت هاي. ايه إذا انا من هون خلاص. انت قول بعدين مايلين مايلين مايلين. انت هاي. إذا انا من هون. انت احسن. Good, very good. انا خلاص هيدا شو بدي انا خلاص يعني. هلا بدي نتذكر انه شو اسمه محمد شيلو هيدول كاشا. بدي نتذكر هلا كمان انه ما في شمس هلا هونيك. Okay. وين هيدا للوس هلا؟ انا بدي اقول لك هون. Okay okay خليكي ايه. لك اياهم يعني. ايه هلا انا هلا. السلام عليكم. عمودي وين هون؟ يا زلمه هلا ضل ثاني. على الشغل؟ بدك شيء؟ السلام. يوصل صوتك لهونيك. هاي التعليق هاي منطقة. هاي تعليقتك يعني. بدي. علم الإذاعة. Thank Ayan, gabi na. Naka-live pa ako. Ang daming lamok. Kalahating oras pa bago Mistok na yung live. At aakyat na ako, ang daming lamok. Nasisiraan mo ng ulo dito. Sige. Tignan niyo ang live ko kung makita niyo ako sa game. Ayan. Para masiraan kayo ng ulo sa mga makukulit na followers ko. Boom! Shakalala. Ayan. Gabi na. Gabi na. Ayan. May multo. Ooh. Ayan. Gabi na sa bundok. Ayan, guys. Maraming lamok. Ayan. Ayan. Ano, ito naman. Tapos ba dyan? Ilan mi... Mauro pa. Ayan. Diyan na lang kang dalawa. Magkalingang kang dalawa. Ayan. Dahil gabi na talaga dito. Ayan. Para masiraan kayo ng ulo. Ano? Hi. Hi. It's dark here. It's dark here. Hello. Hello. You're in the mountain. On the mountain. Ooh. Ooh. Sige, hindi niyo ako makikita. Wala nang ilaw dito. Ayan. Here in the mountain. Mountain. Ayan. Ano, nakakaloka talaga. Ay, nako. Hello. Hello everyone. Good evening. Look at the view of the mountain. Did you see the mountain? Now it's 8 8. Just a minute. 8:30 at night. Look. Did you see the mountain? This is the mountain. Yan. Hello po. Ayan guys. Ito naman po. Ayun. This is my hand. Look at my hand. Brrr. شو شيماء؟ شيماء؟ يا شيماء، شو تعملي يا شيماء؟ شيماء، شيماء، يا شيماء، تعي تعي يا شيماء. I'm gonna hurt. Nakakasira ng ulo. Maganda pala ang ganito mag-live ng gabi. Ayan, bahala na kayo kung anong makikita nyo sa dalawa, tatlo, apat. Shaima! Shaima! Yala tayo, Shaima! Ya Shaima! Ya Shaima! وينك يا شيماء؟ Ayan. Wala na, gabi na. Ayan si Glo. Dito pa lang daw mag-live oh. Sa Facebook saka sa YouTube. Sa YouTube wala akong viewers. Sa Facebook lang, oh, ayan na, sige na. Bahala na kayo. Did you see the mountain? It's a mountain. Yan. The mountain, the mountain, the mountain. Yes. يا شيماء. وينك يا شيماء؟ يلا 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 يلا، تفضلوا تفضلوا يا شيماء. وينك يا شيماء؟ راحت شيماء، راحت شيماء. هون الجبل، هون الجبل كتير ساقعة هلا. انتوا ما تعرفوا الجبل كتير ساقعة. يلا تفضلوا شوفي، هذا جبل هون ما في ضو هلا. راحت راحت هيدا ضو، يعني c'est fini, il n'y a plus. شوف، regarde, regarde, regarde ici. Ako ganito pala maraming Ayan. Nakakasira ng ulo. Pag mag-live ka pala, ganyan ah. So I need more. How many minutes in YouTube? Ayan. شيماء؟ وينك يا شيماء؟ وين جاد؟ نايم؟ آه. جاد، يا جاد، رجع بيسي، بيسي. اوه، في بيسي هون. ايه، شفتها بيسي جاد. مياو مياو مياو. في بيسي، في بيسي. مياو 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 مياو. وين هيدا بيسي؟ مياو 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 مياو. مياو مياو. شوفي، في بيسي هون على الجبل هون. ايه، انت في ضوء كتير. ايه، في ضوء كتير. ضوء هونيك يا جاد. هيك عليك. هيك. ايه مظبوط، بس انا في مثل هيك، انا بحبه الناس بالفلبين. Another house. Look at the house there. It's very nice. Yes. Yes. My gold. I see how many minutes more in my YouTube. Yeah. Diyan ka muna, YouTube. Ayan. Anak, kay balkong. Anak, sino na din po? يا جاد، كيفك يا جاد؟ وين يا جاد؟ يلا تعال تعال يا جاد، يلا جاد، تعال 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 جاد. مبسوط مبسوط، هذا جد مبسوط. ايه ايه جد. يلا جد، هون جد، عن جد عن جد يا جد. جد. يا حياتنا وتعالى تعالى تعالى يا حبيبي العمر تعالى يا تعالى. حياتنا. Guys, it's night and they put light in our neighbor. That's why I have light, but my this phone is not no light. What happened now? This, no light. Ayan. Yan. Oh my God, kayo ang nakaka-distract, ha? Because of my life. انا ما شطبت هاي كلها فيها. قديش حقهم هيك اشتريتيهم خالي؟ وين يعني؟ قديش حقهم؟ كل المصاري معي. كل اللي اعطيتك اياهم. ما فهمت شيء. وين اللي شويتها؟ والله انا بس اشوف ليش ما عندك. ايه انا عم بقول معتم كل شيء. يلا بدي ادور. ضوي يا ايلي، ايلي ضوي لشوف ضوي. ضوي. ايه ماشي. وين راح الزكاة؟ زين جبنا شوية أغراض. بعدين لا أعطينا 300 دولار. بعدين رحنا عند واحد صاحبي عزمنا على بيته. تسلينا شوي. روح روح. إيه، خمسة كوز. بتذكر هاي شلون كانت ترتاح؟ إيه. شلون؟ شقل. إيه، من هون نعليها شوي. لا انا حطيت لها رومانية. هلا عاملها هيك ترتاح. إيه، ما بقى بدها لا شمس ولا. طيب لا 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 عندك يلا بس. يا قلبي ان شاء الله تكبري. طيب وبكره طيب اعطيني بكره بدك روكا، منين بتجيب؟ تروح تشتري؟ لما بيكون في بيت انه بيت وعم ياكل منها بيقصوا شوي شوي، مو يتركوها ما يقصوا وما ما انت ما خليت. بس ما يقصوها، يقصوا ويخلوا للبيت. هلا اذا بدك بقول لك روحوا تشتروا، قصيتوها كلها قصة وحده. بيطلع منها يعني بيطلع منها كثير روكا. يعني لازم انتوا تتركوا للبيت. قص اعطينا ايدي خمره ولا خوسين بس للسكان بس انه هلا انه بقى لك البيت والباقي اتركوهم شوي، كل ما اجى على بالك تقص. معليش انا شفت، انا شفت وين ليك هيدا، ليك هذا مبسوط فيه كل نهار غايب عنه. عجبوك الفستانين اليوم؟ في هون مرة. ايه كثير. في مرة بتقصي. معجوني. عرفت كيف؟ في مرة هون بتقصي، بتقصر لها اياها، مش من لا اجباري يعني، ما بدي اجيب لها على طول، ما مستحيل. 50 دولار. لا إيه، وحدة 15 غالي والله 15. ايه شو هذا؟ بس بلبنان يا وسيمة أنا جايب شوية أغراض حطها مليون وشوي. هلا لو بسوريا، لو بسوريا خمسة، لو بسوريا ما هذول بيجيبوها من سوريا. وانضف من هون بسوريا من هون. لا هذا قطن 100% ماشي كويس، 100% يعني قماش قماش. لا هذول سوريات يا استاذ، شغل سوريا. اعمل لك يكونوا جايبينهم من هون. هلا معلش اللي بيجيبها من هونيك ما بده يربح هون. مزبوط. معقول لها بخمسة سوريا. Ganito ako pag magsakripisyo para lang makalive. 2 minutes na lang at ako'y matatapos na sa aking live. So, ang daming lamok po dito. Mayroon na pong 2 hours and 57 minutes and 50 seconds. So, هيك هيدا شو مبسوط. نعم. دفعت مرة لسه صحيح لسه يا رب. لا لا، اليوم الصبح قال لي كله مسكر. قال لك مسكر؟ ايه، فجبنا لبنه وجبنه لكارمه. ايه سكرتوا. قلت له علينا شيء؟ قال لي لا. لا انا سكرت له انا، فما بعرف اذا في شيء جديد. لا لا، ما بتتذكري كان بعد علينا 100 وشوي، وديتيها لتجيب اليوم شو جابت؟ جابت حليب يمكن، او جابت سكر او ملح. هلا على كل حال اذا له شيء بيقول لي. لا لا لا، انا كنت عنده الصبح دائما بسأله في شيء مأخر. ليكي هيدا، ليكي شو بيرجع، شو بيرجع؟ انا امس يوم اللي رحت، يوم اللي قلت لك البيره، انا ممكن جاي الشباب بس الشباب قلت له شوف لي اشوف لي حسين بس احضر لك اياهم. شاف لي عملت لي هيك، قلت له لا سجلهم لان محفظتك بيجيب غير ضروري. يمكن أيدهم عليه. محكمة مع بقول قلت له ما وفيتوا شيء. لا. ما هلا هلا انا بكره. ايه عيب يمكن. لا لا انا شو صار يروح لعند امه. ايه شفت؟ اللي بيطلب. استاذ شايع. ما بدي اطلع. انا هلا رح اطلع عندي شغل. ايه عمال. يلا تعال تعال. يلا ماشي. طيب. لما تروح لعنده جيب له واحدة كريم فريش. كريم شو يعني كريم فريش؟ هذيك الكريم اللي عدلوها على عدلوها على المكرونة. هلا انا راح اقول له كريم فريش. هو بيعرفها لأن انا لا. ايه ايه بس انا ما بعرفها. كل قنينة صغيرة. صغيرة اوكي. ما اسأل الحي اللي بيكون مطفي. ايه ليك انت عندك غير شيء عندك. انت ضويته. انا.